ايوا قالت لكم سيدي، قالت لكم هي ما بقاش قاده داك جوج بيوت اللي شاده، قالت لكم غتزيد بيت اخرى، غتهرف على ام يامنه وغتهرف على العائلة وغتزيد بيت اخر. غتزيدو موتوا ضربوا راسكم مع الحيط. عرفتي غديري؟ هما غيخرجوا غيخليو لك الدار كاملة، تمتعي ليا مع راسك. هي غتعاود لينا قصة ديال حياتها، غتعاود لينا قصة ديال حياتها وحنا معاها نجاوبوها. كنتحاور مع المشاهدين، كنوصل لهم الفكرة، كنبسط معاهم الفكرة باش هما يفهموني ويعرفوا اللي عليا واللي ماشي عليا. عادي، ما كان ادي حد، ما كنجبد حد. اكيد حميد وكيخاف الله، اللي تيقولوا مسخوط حسبنا الله ونعم الوكيل. حيتاش هاد كلمة مسخوط كتقال باش يحبس الرزق ديال الانسان، كتقال باش حميد ما يخدمش في اليوتيوب، كتقال باش على تقليدكم انتم المتابعين. حنا دابا تنقولوا العريق سير عند امك وهي كتهضر على اليوتيوب. حنا تنقولوا لي سير عند امك، راه العواشر هادي جاب اليوتيوب الهضرة، اش جاب اليوتيوب الهضرة، كتقلب وتشقلب هاد السيدة هادي. صورة حميد توسخ باش كتقال باش حميد ما عريق. شكون هاد عريق؟ الصورة ديالو غتوسخ هو براد بيد ولا سيرفي ستالون في ياماتو، ارلون شواشينغر في ياماتو. شكون عريق؟ والو، سير عند امك. يطلعلوش الفيديو. كتقال باش حميد ما ياكلش طريف د الخبز، ولكن حميد عنده الناس اللي كتبعو. عنده الناس اللي كتبعو الصراحة، مسخط الوالدين. وكتعرفوا رجل طيب، رجل طيب الصراحة، غير هو كيتحرش بزاف، دمدومه. تعرفوا راجل عمره ما حل فمو بالكلمة الشينه ابدا، غير دعا في اختو داك النهار عطاها علاش تقلب، قال لها اللي كيحسدنا الله يعطيه العمى في عينيه. تعرفوا رجل وقال لمو اللي ما عزاني، اللي ما نعزيني ما نعزيك. مو قال لها ما تعزيني ما نعزيك. من اطيب خلق الله، من اطيب خلق الله، مهلي في نسيبته، مهلي في مرته، هاجر مو اختو وعائلته، من اطيب خلق الله. حيت حنا ما غنديوش على واحد السيد ما خلى ما قال، ونديو على واحد اللي ما هضر ما تكلم. هادشي ما يمكنش. هاد الناس راه كتفكر بعقلها. اي هو ما قال والو، ولكن كيشوف كتسب الام ديالو قدامك وكتهان قدامك وكيتهانوا خواتاتو وكلشي، هو ساكت كيدير ليه، كيدير لك برافو عليك، برافو عليك. اخوتي العزاز، حميد ما كيقولش العيب وعمرو قال العيب، ومنين تآذى وتضر وتلحق في واحد الحاجة اللي حساسة وقريبه له بزاف لقلبه، عطا الثقة. اللي بغى يقول مسخوط هو تيقولها، واللي بغى يقول مرضي هو تيقولها. حنا هاد كلمة السخط والرضا ما مشاتنا، ما دات منا، ما خلات. حنا المتابعين الاوفياء عارفينكم ومحبتكم في قلوبنا. السعديه بن عيسى اكيد اخيتي، الله يحفظكم ليا الحباب ديالي. نتوما كتقولوا تشوفونا اخوتي العزاز، انا وحميد نهار اللي بدينا كنتخلصوا في اليوتيوب، انا منين بديت معكم القناة كان حاب هيا غتعاود لكم القصة ديال الخدمة وديال نهار هو كي اول مرة غتخلص وكيفاش تعريق مبقاش خدام وزيد وزيد. خدام، كان خدام في واد فاس، ما كناش كنتخلصوا شي عامين وحنا ما كنتخلصوش، وجاب الله العفو وبدينا نتخلصوا. عامين وما خدامين في اليوتيوب وما كيتخلصوش، عمري سمعتها في حياتي هادي. الشهر الاول هادو الشهر الاول تفعلت القناة ديالهم وبداو كيتخلصوا. كذب عليكم كاذب، عامين شي واحد خدام في العامين في اليوتيوب وما كيتخلصش. منين بدينا نتخلصوا حميد جلس من الخدمة. شنو هي الخدمة ديال حميد؟ هي البني. ملي كنقول لكم البني كنقول لكمش معلم، كنقول لكم متعلم. تعلم سير، هز السيمه، خلط الرملة، طلع طوبيه، طلع السيمه تاع السطاح. حميد راه ملي كانت عنده 14 سنة، 14 عام قاصر، وهو كيمشي لواد فاس على رجليه تيخدم. تيجيب السيمانة. من كانت عنده 14 عام شرف وباقي ما تعلم، باقي يتعلم. اذا راسو فيه حجره. هذا تزوج حميد على 36 سنة. واش هو دابا عريق شيباني؟ تبارك الله. حسبوها راسكم. حميد انا منين ديتو عنده 36 عام، ديتو جاب الله هاد اليوتيوب احنا خدامين فيه مرتاحين الحمد لله. والله الا شيباني الله. عفا الله من الشقة. صافي جلساتو من الخدمة، عفا الله من تماره، قالت ليها جلس. هاد الساعة الحمد لله عفا الله من الشقة، ولكن ديك ال 15 عام ديال تماره والشقه، هذاك الشقة ما ضربوش عليا انا حميد. على من ضرب؟ على والديه. مزيان، اش بغيتي؟ يجلس تبقى تصرف عليه امي يامنه. امي يامنه خدامه في وزين ديال طواجن، ولا خدامه في وزين ديال اتاي. ولا ضربوا على ولادو. هذاك الشقة ديال حميد وداك العرق ديال حميد تيقول حتى الغدا عند الله. هو اللي بنى اليوم الدار، هو اللي حتى الغدا عند الله. دابا هذا داير الخير في مو تيقول لها حتى الغدا عند الله، ديتي ليا رزقي. حيت الحوايج الزوينين اللي دارهم حميد ما بقاوش يبانوا، والكلام الطيب اللي كيقول حميد ما بقاش كيبان. دابا حميد ولا مسخوط. امو الصراحة ما قالت لا مسخوط لا والو، امو ما قالت لا مسخوط لا والو. امو كتقول ولدي معذور، حيت ولدها عارفاه وكبراتو وعارفاه. ولدي كتقول معذور معذور، انا راضي عليه واخا يدير اللي يدير كيبقى ولدي، ولادي كاملين بحال بحال. حميد واخا ما كيحلش فمو من الكلام الخايب، حيت الانسان اللي كيسكت على حقه كيتحكر في هذا الوقت اللي حنا فيه. حيت لو كان حميد كان كيرد على راسو وكان حار وتيقول الكلام القبيح في اليوتيوب وجابه، كان راه كتصفقوا له. ولكن حميد حيت ما كيهضرش تيردوا لقلبو. حنا ما عمرنا نصفقوا المسخوط الوالدين اللي يسب امو ولا يسب اختو ولا يسب عائلته، ما عمرنا غنصفقوا ليه واخا يكون هو اللي فيه الحق ابدا. كيولي ما مزيانش. حميد راه من 14 عام كيطلع الطوبيه حتى للرابعه. واش بغيتي يطلع في السانسور؟ بغيتي يجلس؟ بغيتي يصرفوا عليه؟ راه عنده الوليات، خديجة وليه، ناديه وليه باقا صغيرة، راه امي يامنه راه خاصو يخدم عليها. علاش ولدها هكا؟ كلمة امي غير هكاك، راه ضروري خاصو يخدم. اش بغيتي ما يضربش تماره؟ بغيتي تجي باردة من السما؟ بغيتي خواتاتو يصرفوا عليه؟ راه راجل، راه خاصو يخدم، خاصو يقوم. وما تيمن حتى على واحد، عمرو ما حل فمو من على شي حد، بالعكس هذاك واجب. ولكن اي واحد كيدير حاجة زوينة في هذه الحياة كيخصنا نقولوا فيه كلمة طيبة، ماشي نعسوه بشي حوايج اللي ما فيهش. نعسوه ماشي راجل، نعسوه بولادو حرامين، نعسوه بمغلوب واكل صح. هاد القضية ديال ولادو حراميين انا ما عمري سمعتها. عمركم سمعتوها في شي فيديو؟ واش عمركم سمعتوها في شي فيديو؟ عمري سمعتها الصراحة، انا هادي ما عمري سمعتها. نبغل وكل صار حمار، هادي ماشي هي النتيجة اللي كان كيقلب عليها حميد. انا خليوني على جنب، انا بوحدي، انا تا واحد ما يجيب لي عليا النفس ويهضر عليا. انا كنهضروا على داك حميد المسخوط، داك حميد المسخوط. علاش مسخوط؟ حيت كان خصو يطلقني. مسخوط حيت كان خصو يسمح في 3 د الاولاد. ايوا سيدي، هاد القضية ديال الطلاق انت اللي سمعناها سيدي، سمعنا بانه الا مشى رجع مع امو يطلقك، غتطلقيه. هادشي اللي سمعنا. انت اللي كتهديه بالطلاق، انت اللي كتهديه بالطلاق. اما الام عمرها غتفرتك ولدها على وليداتو، الام عمرها غتقبل ولدها يجيب ولادو عندها للدار ولا غتربيهم ليه. واش امي يامنه غتربي الوليدات الصغار؟ بالعكس كنشوفوا الام ان ديما كتبغي تجمع الشمل، خاصة الا كانوا عنده الوليدات. سمعنا امك وانتي اللي كتهدوه والله وكذا وكذا ودرتي ودرتي حتى تنطلقوك. هادشي اللي سمعنا. مسخوط حيت كان خصو يضربني، هذاك هو علاش ولا هو مسخوط. ولكن حيت حايز وليداتو وخدام على راساتو راه ولا مسخوط دابا. فكنقولوا حسبي الله ونعم الوكيل. عرفتي كون شفتوها كيفاش كتهضر في ال live، الطريقة كيفاش كتهضر وديك البرودة كيفاش كتهضر، تقول هادي مظلومة، وهي راكم عارفين شنو كدير في البوسطات وشنو كدير في العناوين وشنو الحشرات الهضرة اللي كتقول وشنو هو ضربة الاعراض اللي كدير وشنو هو التحريض اللي كتحرض القنوات وشنو كتمنى لهاد العائلة. وكتهضر هنا كتبقى تقول حسبي الله ونعم الوكيل. زيدي زيدي، حتى هو حقه عند الله. كلشي والله كلشي. اخوتي الا انا كناديه كتخرج فيا حميد، انا نقدر ناديه ولا نتعصب عليه بلا سبب ولا ندير شي حاجة ما كتعجبوش، اقسم بالله ما كنفرح. كتبان فيا كنبات ناكده، كنبات باكية، ما نفرحش، ما تكمليش هذيك الحاجة اللي باغا نديرها انا بلا رايو. شريف وتيبقى عليا مريم، يهديك الله يهديك الله. وملي ما كنتبعش رايو فاطمة زهره ديري لها على نفسنا. حنا كاشخاص ما كنسلطوش على نفسنا الضوء حتى ولا كيبان كلشي مسكي موالف وحده. بكي بكي بكي، هيا تقول حسبي الله ونعم الوكيل. حميد كان مسخوط كنشوف المهم اخواني اخوات، هاد السيدة هادي دائما كتلعب الدور ديال الضحية وكتبخ وتكوي، كتكوي وتبخ، كتكوي وكتبخ وكدير راسها بريئة، كدير راسها بريئة، وهي داكشي اللي كتحفر لعباد الله وداكشي اللي كدير عالم بها الله عز وجل، وداكشي اللي كتشوفوا نتوما راكم شفتوا بعينيكم، شفتوا الظلم اللي ظلمات ام يامنه، وشفتوا الظلم اللي التهم اللي اتهمات اسامة، والتهم اللي اتهمات ناديه، وشفتوا البوستات اللي حطات، وشفتوا المعيور اللي كانت كتعاير، وشفتوا القنوات اللي كانت كتبارطاجي اش كيقولوا، شفتوا بارطاجات كاع هذاك من عائلتهم، داك اليتيم حطاتو في القناة وكتكركار. عاجبه الحال ان ناديه راه ماشي بنت ام يامنه وانها بنت خديجة، وزيد وزيد، زعما راه شي حوايج. هاد السيدة هادي لا هاد الاعراض اللي ضربت فيهم ومازال كتقول لك، كتهضر بانها مؤمنة وانها كتخاف الله وانها ما كتعداش وانها ما كتظلمش، زعما النفاق بعينيها اخوتي، النفاق النفاق.